بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. الوغ هذه هي الحصة الثامنة من الكور. اللي ما شافش بعض الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. دونك في هذه الحصة الثامنة غادي نكملوا على الحصة السابعة. الحصة الفايتة شفنا فيها لو كوردوني سفيريك، شفنا فيها الحركة ديال لو بوان ام كيفاش كتكون انها في اغ وفي تيتا وفي عندها ثلاثة الحركات. وقلنا انه هاد لو كوردوني سفيريك عنده واحد لا باز، هاد لا باز اي اورتونومي ديريكت هو او ار او تيتا او في. حسبنا له الاشتقاق ديالو، لقينا هاد النتائج باستخدام 3 ميثود، او لقينا او ار او تيتا او في اون فونكسيون بدلاله لا باز كارتيزيان او اكس او ايكغيك او زد. دونك هادشي كامل شفنا في الحصه الفايته. اللي ما شافهاش يمشي يشوفها ضروري، لان هاد الحصه تكميليه على الحصه الفايته. سي تري بيان. الوغ فهاد الحصه تكون بسيطه بزاف. غادي نحسبوا لا فيكتور بوزيسيون او ام، لا فيتيس اي لاكسيليراسيون. الوغ اول حاجه كما العاده غنحسبوا لا فيكتور بوزيسيون او ام. او ام اشنو كيساوي لا نورم ديال او ام، سي تري بيان، فوا اش فوا لا فيكتور يونيتير. فين راه او ام؟ ها هي. شكون هي لا فيكتور يونيتير ديال هذه؟ هي او ار كما كنلاحظوا. سي تري بيان. دونك هاد المسافه او ام اكزاكتومون هي ار او ار. دونك سي سامبلومون حنا جبدنا لو فيكتور position en fonction de ER. Il est قال لك déterminer la vecteur position en fonction de base cartésienne. Si simplement هاد ER غادي تروبلاسيها بهاد النتيجة عندك هنا، تروبلاسيها هنا. سي تري بيان. الا بغيت تعرف كيفاش جبدنا هادو دونك خاصك ضروري انك تشوف الحصة الفايتة كما قلنا. سي بيان. الوغ حنا جبدنا لا فيكتور بوزيسيون او ام. دابا نقدروا نجبدو لا فيتيس، يعني فيتيس هو الاشتقاق ديال او ام، يعني في لا فيتيس اش كيساوي لنا الاشتقاق نتاع لا فيكتور دو بوزيسيون. اشنو كيساوي لنا دي ديال ار او ار على دي دو تي. اشنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا دي دو ار على دي دو تي فوا او ار بلس ار فوا دي دو او ار على دي دو تي. بما ان عندنا دو فونكسيون كنديروا العلاقه ديال الضرب، دونك سي سامبلومون في الاشتقاق. مزيان. الوغ شنو كتساوي لنا لا فيتيس؟ كتساوي لنا الاشتقاق ديال ار وهي ار بوين او ار. مزيان. بلس ار في الاشتقاق ديال دي دو او ار على دي دو تي اكزاكتومون ها هي. دونك فاش غادي نضربوها في تيتا بوين او تيتا. سي تري بيان. وهاد ار غادي نضربوها هنا ونشروها، نضربو ار في هنا ونضربو ار في هادي، يعني بلس ار فاش في بوين سينوس تيتا او في. سي تري بيان. دونك احنا حسبنا لا فيتاس ديالنا كي كنشوفو ار بوين او ار تيتا بوين اكسيتيرا ار في بوين سينوس تيتا. سي تري بيان. دونك ها هو لا فيكتور فيتاس. دونك شي حاجه بسيطه بزاف. كيفاش كنحددوا الاشتقاق ديال هادو؟ راه شفناهم في الحصه الفايته، قلنا ثلاثه د الميثود، وقلنا من الاحسن نخدموا لا ميثود ديال لا فيكتور روتاسيون. لا فيكتور روتاسيون دير واحد الرابيل اوميغا ديال السفير اشنو كيساوي لنا. الوغ اوميغا ديال السفير وي اشنو كيساوي لنا تيتا بوين او في بلس في بوين او زد. سي تري بيان. وقلنا ان هادو خاصهم نكون في لا ميم باز، دونك داكشي علاش حولنا او زد اون فونكسيون دي تيتا او في. دونك قلنا ان هادي اشنو كتساوي لنا تيتا بوين او في بلس وهاد زد حولناها وعطاتنا على شكل في بوين كوس تيتا او ار بلس لا موان سينوس تيتا في بوين او تيتا. سي تري بيان. سي بيان. دونك احنا جبدنا لا فيكتور روتاسيون. كنا كنديرو دي دو او ار على دي دو تي. شنو كتساوي لنا لا فيكتور روتاسيون ديال السفير؟ ياك برودوي فيكتوريال او ار. وكنلقاو هاد النتيجه هادي. هذا غير رابيل بسيط. دونك نمحي
سي بيان قلنا لنا كاين 3 د لي تكنيك وهذه من هاد بين هذيك لي تكنيك اللي شرحنا في الحصه اللي فاتت. الوغ دابا غادي نشوفوا لاكسيليراسيون 1. دونك لاكسيليراسيون 1 اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا ديريفي ديال لا فيتيس اكزاكتومون هو لا ديريفي ديال لا فيكتور بوزيسيون جوج مرات. مزيان كنشتقوا دو اوردر 2 مزيان. الوغ اشنو غنديرو؟ غنشدو هاد لا فيتيس ونشتقوها. دونك غنشدو هادي غنديرو لها دي دو تي. سي تري بيان. نشدو هادي ندير ار بوين او ار بلس ار تيتا بوين او تيتا بلس ار في بوين سينوس تيتا او في. سي تري بيان. الوغ غادي نشتقوها اون ديريكتومون. يلا ركز معايا. اشنو كيساوي؟ مزيان نبداو بهادي. هادي راه تيتا بوين غنشتقوها غتعطينا تيتا دو بوين. راه عندنا دو فونكسيون غنضربوها في او ال في او ال. مزيان بلس مزيان بلس اش ار بوين فاش في دي دو او ار على دي دو تي. مزيان اون ديريكتومون غنعوضو هادي غنروبلاسيوها بهنا. يلا تبع معايا يعني هاد ار بوين نشروها على هنايا. دونك محينا هادي. دونك عطاتنا تيتا بوين او تيتا ياك ولا او ار او تيتا. وي او تيتا لان اون فونكسيون ديال تي دو ار ما عطاتناش عطاتنا او تيتا. سي تري بيان. دونك غنشروها غتعطينا ار بوين تيتا بوين او تيتا بلس ار بوين في بوين سينوس تيتا او في. سي تري بيان. الوغ غادي يكون الشرح طويل ولكن راه شي حاجه بسيطه بزاف. بلس غنمشيو حتى العنصر. شحال عندنا من فاريابل هنا؟ عندنا 3. يعني نشدو الاولى نشتقوه غنديرو له ار بوين ياك. في هادو عاديين ما نديرو لهم والو. مزيان بلس غادي نشدو عاوتاني العنصر الثاني نشتقوه. هاد ار نخليوه كيما كان وهاد تيتا بوين نشتقوها تعطينا تيتا دو بوين فواش فو او تيتا. سي تري بيان. بلس ار تيتا بوين في الاشتقاق ديال دي دو تيتا على دي دو تي. مزيان في راه الاشتقاق ديال هذا ها هي النتيجه. دونك هاد ار تيتا بوين نشروها بالنسبه لهنا. يلا سير معايا. ار تيتا بوين نضربوها في هنايا غتعطينا موان عندك تيتا في تيتا غتعطيك تيتا او كاري او ار. سي تري بيان. بلس ار تيتا بوين. راه ار تيتا بوين اللي كانت عندنا في الاول ياك. هاد ار تيتا بوين غادي نشروها غادي نضربوها في يعني ار تيتا بوين فاش مضروبه في بوين كوس تيتا او في. سي تري بيان. الوغ نكملو. اشنو درنا دابا سالينا هذا نمشيو للعنصر الثالث بلس. دونك هاد لا فونكسيون هادي عندها شحال؟ عندها 4 لي فاريابل. غنبداو بالاولى وهي اغ بوين ياك غنضربوها في بوين سينوس تيتا او في. بحال الاولى. الجوجة عاوتاني بلس في تيتا اغ في دو بوين غنشتقو في دابا سينوس تيتا او في. سي تري بيان. بلس الاشتقاق ديال الكوس سينوس تيتا اكزاكتومون هو تيتا بوين كوس تيتا. تيتا بوين كوس تيتا. سي تري بيان. دونك بلس ار في بوين وهاد تيتا بوين تخرج لنا ها هي كوس تيتا فاش في او. سي بيان. الوغ بلس دونك اشنو بقاتنا الاشتقاق ديال في. دونك تعطينا ار في بوين سينوس تيتا فاش في لا ديريفي ديال دي دو في على دي دو تي. سي تري بيان. الوغ دي دو في على دي دو تي ها هي عندنا هنايا. في راها ها هي كتساوي لنا موان في بوين سينوس تيتا او ار بلس نو هنا راه كتكون موان هنايا ماشي بلس. عفوا هنا راه موان دونك موان في كوس تيتا او تيتا. نتاكدوا من هذه. صبروا واحد شويه الاخوان.
شوفوا نديرو ديال هادي. وي موان سي تري بيان. الوغ بيان جوي، بقيت عاقل عليها بعدا. موان هنايا سي تري بيان. دونك هنايا تولي لنا عامل. دونك هادي نضربوها في الاولى عطاتينا موان في. دونك هادي عطاتيك او كاري سينوس او كاري في. دونك سي تري بيان. الوغ موان شنو كان عندنا ار في بوان سينوس تيتا، غادي نضربوها في هادي تعطينا موان، ونضربو في مع في تعطينا في او كاري، سينوس تعطينا كوس تيتا. دونك كوس تيتا او تيتا. دونك سي تري بيان. دونك هنا ما درناش ار سي تري بيان. دونك هنا تعطينا موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا كوس تيتا او تيتا. سي تري بيان. ندير واحد المراجعة بسيطة باش ما نغلطوش. دونك عندنا هادي ضربناها تما. دونك عندنا التيتا مع التيتا تعطينا او كاري، في مع في او كاري، الموان والار. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا سي تري بيان. دونك لاكسيليراسيون ا شنو كيساوي لنا؟ سي تري بيان. دونك اجي دابا نشوفو صحاب او ار بوحدهم، صحاب او تيتا، ها صحاب او ار ها او ار. سي تري بيان. الوغ نجمعو صحاب او ار بوحدهم. دونك شحال تعطينا ار دو بوان ار. دونك موان اخرى ار تيتا بوان او كاري موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا او كاري. سي تري بيان او ار. اجي نتاكدو واش صحيحه. هادي راه هي اكزاكتومون. نو كاين شي لا وي هي هادي. دونك هنا عمل غير بموان ار. دونك هنا عمل غير بموان ار. دونك هنا عامل مشترك موان ار عمل بي. دونك هادي راه هي اكزاكتومون هادي. سي تري بيان. الوغ نمشيو دابا او تيتا. او تيتا هي او تيتا او تيتا او تيتا تن او تيتا. سي بيان. الوغ بالنسبه ل او تيتا غنديرو هنايا بلوس. الوغ او تيتا تعطينا ار بوان ار تيتا بوان مع ار تيتا بوان، يعني جوج ار تيتا بوان. دونك هادي مع هادي تمشي. اشنو غادي يعطيونا؟ غادي يعطينا جوج ار بوان تيتا بوان. مزيان. غنمشيو للأخرى بلوس ار تيتا دو بوان ولا ديغنييغ موان ار في بوان او كاري سينوس تيتا كوس تيتا او تيتا. سي تري بيان. الوغ هادشي كامل او تيتا بلوس اجي نتاكدو واش صحيحه بعدا. دونك هادي اكزاكتومون موان ار هاد في بوان او كاري ما كايناش. هي وي هي هادي خليتها تحت. سي تري بيان. سينوس تيتا كوس تيتا او تيتا. سي تري هي او تيتا عفوا. دونك عامل على او تيتا. درنا جوج مرات عامل على او تيتا. سي تري بيان. بلوس دابا شنو بقى اخر حاجه هو في. دونك عندنا هي الاولى غتمشي غنديرو لها ار في بوان سينوس تيتا. مزيان. الجوجة ها هي اشنو تعطينا ار تيتا بوان في بوان كوس تيتا. مزيان. بلوس دونك ار بوان في بوان سينوس تيتا في بلوس ار في دو بوان سينوس تيتا في بلوس ار في كنحيدو عفوا حنايا عملنا ب في. دونك بلوس ار بوان في بوان بقاتلنا اخر وحده تيتا بوان كوس تيتا. سي تري بيان. كلشي في. سي تري بيان. الوغ غادي نشوفو نحسبو هادي ونشوفو شنو عندنا. واش كاين شي حاجه كتشابه هنايا؟ اشنو كنلاحظوا؟ اول حاجه هنايا هادي راه اكزاكتومون هي هادي. صافي هادي راه هي هادي، يعني هادي نقدر انا نروبلاسيها ندير جوج هنايا.
ها هي جوج ار تيتا بوان. سي بيان، لان عندنا جوج مرات. لا ميم شوز هادي مع هادي راه عندنا جوج مرات، هادي مع هادي عندنا جوج مرات، دونك هادي نحيدها، يعني عندنا جوج مرات، دونك هنايا راه جوج مرات. مزيان. بلوس دونك نجيبو هادي نقربوها لهنايا، ار في دو بوان سينوس تيتا افي. نتأكدو الصحيحة. دونك جوج بوان في بوان سينوس تيتا وي، بلوس جوج ار تيتا بوان في بوان كوس تيتا بلوس ار تيتا. سي تري بيان، ما درنا والو هنا. شوف معايا، شوف معايا، عندك هادي هادي اللي عندنا هنايا راه اكزاكتومون هي هادي. دونك ار بوان هي هادي اكزاكتومون، راه هي هادي. داكشي علاش درت جوج مرات. لا ميم شوز بالنسبه لهادي، نديروها بالاحمر. هادي دونك هي ار تيتا بوان في بوان راه اكزاكتومون هي هادي. ها هي راه لا ميم شوز. داكشي علاش درت هنا جوج ار تيتا بوان في بوان كوس تيتا. مزيان. بقات لنا هاد في ار، دونك هنا محيناها. دونك ار في دو بوان سينوس تيتا في. سي تري بيان. دونك احنا حسبنا لاكسيليراسيون بالنسبه ل لو كوردوني سفيريك. الوغ هذا فيما يخص سي. دابا نشوفو دي وهي ديبلاسمون إليمونتير. الوغ نمحيو هادشي ونشوفو ديبلاسمون إليمونتير. الوغ ديبلاسمون إليمونتير هي الحركة درنا واحد ام، واحد أصغر حركة ممكن أن نديرها. يعني حيت كنقولو درتنا واحد الحركة، يعني درتنا الحركة في ار وفي تيتا وفي. مزيان. يعني ها هي لو بوان ام. أول حاجة درتنا حركة فاش في تيتا، يعني بحال قلتي نزلات لتحت اون بلوس ار طلعت للفوق ياك. وثاني حاجه شنو دارت هكا. دونك نجيو نرسموها هنايا. الحركه الاولى هي هذه. دونك شنو دارت هنايا؟ هنا دارت الحركه تيتا يعني ام نزلات بتيتا بواحد تيتا. علاش؟ لان هذه هي تيتا. دونك نزلت لنا بواحد المسافه دي دو تيتا. دونك هذه اللي هنايا من هنا لهنايا، هذه المسافه، هاد الزاويه عفوا، هاد لونغل هادي راه هي دي دو تيتا، يعني دارت لنا دي دو تيتا. سي تري بيان. الحركه الثانيه دونك عندنا هذه هي المسافه ار. دونك هذه راه المسافه ار، هذه راه هي المسافه ار. او ام شنو دارت؟ يعني حيت دارت لنا الدوره شنو دارت؟ طلعت للفوق، طلعت بواحد المسافه ار. ها هي طلعت لنا بواحد المسافه، يعني من هنا لهنا طلعت لنا بواحد المسافه غادي نسميوها دي دو ار. صافي. دونك هاد المسافه هادي ار، ولكن هاد الشويه اللي طلعت للفوق غادي نسميوه دي دو ار، ديبلاسمون ديال ديك المسافه الاخرى. دونك حيت قلنا انها خاصها تتحرك ثلاثه. دونك ها الاولى اللي بالاحمر هادي وطلعت للفوق. ثاني حاجه وهي ان هادي الدور. دونك هادي دير هاد الحركه هادي يعني ديال في، يعني دير هكا في. دونك الى دارت غتعطينا هادي. دونك نشوفو شي كولور اخر. دونك مكاينش كولور اخر. المهم نحاولو نديرو غير بالاحمر نيت. دونك ها هي هادي. دونك هادي دارت لنا شنو؟ بواحد لونغل في، يعني الا درنا الاسقاط هادي راه هي هادي. صافي. الا درنا الاسقاط هادي هي افي. صافي. دونك علاش؟ لان عندنا هادي راه في. دونك هنايا شوف معايا باش نركزو، هادي كامله هادي راه في. مزيان ياك. حيت درنا الاسقاط هادي اللي تحركات هنايا راه هي واحد شويه منفي، يعني دي دو في. يعني هاد الحركه هادي اللي هنا هي هادي دي دو في. دونك وصلتنا لبوان ام بريم، وهادي هي الحركه من ام لام بو بريم. دونك حنا بغينا نحسبوا هاد لا فيكتور هذا ام بريم، وهي ديبلاسمون اليمونتير دي دو او ام. سي تري بيان. الوغ شنو كيساوي هنا؟ دونك حنا نورمالمون قلنا كان بالرسم نقدروا نجبدوه بالرسم، نقدروا نجبدوه بالكالكول. اللي كالكول راه بسيط، بالكالكول راه بسيط. نحاولوا نجبدوه بالرسم ثم نشوفوا نجبدوه بجوج. يلا ركز معايا مزيان. الوغ دي دو او ام هي هاد الحركه، يعني مشات لنا لهاد لو بوين. نقدروا نقسموا هذا، نقسموه. سير معايا. ام نسميه هذا ا، انا من عندي هاد لو بوين هادي نسميها ا، وهاد لو بوين هادي نسميها بي. صافي. هاد لو بوين هادي سميتها ا وهاد بي. سي تري بيان. باش نقدروا نحسبوها
يعني دي دو ام، حيت كنقول عفوا دونك دي دو او ام هي دي دو او ام، لا فيكتور دي ام هي المسافه ام ام بريم، هي لا فيكتور ام ام بريم. غنديرو علاقه الشرط، غندخلو بيناتهم بوان ا، يعني غتعطينا ام ا بلس ا ام. مزيان، هاد ا ام غنديرو لها علاقه شرط، ام ا لان ثلاثه الحركات بلس ا اسميو سمينا هاد لو بوين هادي بي، يعني بي بلس بي ام، درنا علاقه شرط. سي تري بيان. الوغ اشنو كتساوي لنا دابا؟ سيو معايا، كتساوي لنا لا نورم نتاع ام ا ياك في لا فيكتور يونيتير. غنمشيو لام ا، شو معايا من ام ا، هاد الحركه هادي من ام ا ها هي ا، شو معايا مزيان، ها هي هي من ام ا اشنو دارت لنا؟ دارت لنا واحد الحركه، واحد الزاويه دي دو تيتا، يعني مشات لنا مع لا فيكتور او تيتا، باينه هادي، يعني مشات لنا مع فيكتور او تيتا. سي تري بيان. بلس لا ميم شوز لا نون ديال ا بي فاش في لا فيكتور يونيتير، فين راه ا بي؟ ها ا بي يعني ها ار، ومشات لنا مع ا بي يعني ها ار اللي تحرك هنا، دونك مع او ار. سي تري بيان، لا فيكتور يونيتير او ار. بلس بقات لنا بي ام، بي ام هي بي ام، اشنو دارت لنا هنايا؟ دارت لنا واحد الحركه هكا ياك، شكون اللي تحكمنا في هاد الحركه؟ هي الفا، يعني ماشيه مع لا فيكتور او الفا. سي تري بيان، يعني هادي غتعطينا لا نورم ديال بي ام في لا فيكتور يونيتير ديالها هي او الفا، او في عفوا او في. سي بيان. دابا جي نحسبوا لا نورم. لا نورم ماشي حاجه بسيطه بزاف. غنبداو بالاول ام ا، شكون هي هاد المسافه هادي؟ هاد المسافه هادي حدد لي انا هاد المسافه ما بين ام و ا هادي. مزيان، اشنو عندنا؟ عندنا المسافه ار وعندنا الزاويه باش دارت هي دي دو تيتا، يعني اش؟ يعني المسافه ام ا هي اكزاكتومون ار في دي دو تيتا، يعني هاد المسافه هاد المسافه هي اش؟ هي ار دي دو تيتا. مزيان، يعني نقدروا نعوضوها هنايا، يعني تعطينا ار عفوا اشنو قلنا؟ ار في دي دو تيتا، في ديك الزاويه الضوئيه في دي دو تيتا في او تيتا. مزيان، بلس غنمشيو دابا ابي. ابي فين راه؟ ابي هي هاد المسافه ابي، شكون هي؟ هي سهله، هي دي دو ار في او ار، دي دو ار. دونك هاد المسافه اللي تحركات شويه هي دي دو ار، هي اللي بالخضر هي دي دو ار في او ار. بلس غنمشيو بي ام. بي ام هي هاد اللي دارت هنا، هي هادي هي الاسقاط ديال، يعني هاد المسافه هي اش؟ هي بي ام بريم، ام بريم بالاسقاط ديالهم هادو. دونك غتعطينا عندنا هاد المسافه هادي شحال هي؟ عقلتو عليها، هاد المسافه حيت كنسقطو ام هي هادي سميناها ار كبيره. مزيان، وحيت عرفنا ان هادي تيتا دونك خدمنا بهاد المثلث هذا، وهذه هي تيتا. مزيان، حيت درنا الاسقاط شنو كتعطينا؟ سينوس تيتا كتعطينا الضلع المقابل هو ار مقسوم على الوتر. سي كوا سا الوتر؟ هو هذا هو ار. دونك هاد ار كبيره لقيناها شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار سينوس تيتا. دونك هاد ار كبيره هادي هي اللي كتساوي لنا، هادي كتساوي لنا ار صغيره سينوس تيتا. ما نقدروش نكتبوا ار كبيره، يعني كبيره معطى من عندنا، وهادشي شرحناه في الحصه اللي فاتت. سي تري بيان. دونك غادي نجي نروبلاسي هنايا بلاصه بي ام. دونك اشنو عندنا؟ يعني هاد المسافه هادي اكزاكتومون هي شحال؟ هي ار، هي ار سينوس تيتا، يعني هذا ياك الطول ديال هذا ار كبيره فوا داك الدوران اللي دارت دي دو الفا. دونك هذه هي هاد الزاويه. سي تري بيان، نجي نكتبوها هنايا ار سينوس تيتا دي دو في فاش او في. سي بيان. وهذا هو دي دو او ام، هذا هو الديبلاسمون إليمونتير فاش في لو كوردوني، في لو كوردوني سفيريك. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. كاينه هاد لا تكنيك، كاينه تكنيك اخرى بسيطه بزاف. الوغ عندنا الديبلاسمون إليمونتير ديال دي دو او ام ما هو الا دي دو ار، المسافه ار، لا فيكتور ار، هذه المسافه ار. دونك شحال عندنا في او ام؟ شحال عندنا من حركه؟ شحال عندنا من فاريابل؟ عندنا ار و تيتا و في،
هنا شكون نبغيو نحسبو هنايا؟ هنا كنبغيو نحسبو الديفيرونسيال. لا ديفيرونسيال باش نحسبو لا ديفيرونسيال هنا راه لا ديفيرونسيال غنكتبوها. دونك راه درنا الرابيل في الرابيل ماتيماتيك لا ديفيرونسيال وفوقاش كيكون لا ديفيرونسيال توتال اكزاكت اكسيتيرا. عرفنا حتى في الترموديناميك بالنسبه للناس ديال التيرم، وحتى في الرابيل ماتيماتيك راه شفناها بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال. لا ديفيرونتيل alors la différentielle de R la vecteur R ou la vecteur OR مزيان. الوغ شكون هما الحركات اللي كدير ار تيتا في؟ يعني حيت نقولك ان الديفيرونسيال ديالها تقول لي لا ديريفي بارسيال ديال لا فيكتور ار على دي دو. الحل الاولى هي ار فاش عفوا ديرون ار لا ديريفي بارسيال يعني ديرون ار على ديرون ار في دي دو ار بلس لا ديريفي بارسيال ديال ار بارابوراش بالنسبه لتيتا. وشنو كنديرو هنا؟ دي دو تيتا بلس لا ديريفي ديال ار على دي دو اش على دي دو في. مزيان دي دو في اكسيتيرا. دونك غادي نجيو نحسبوهم. نحسبو الاولى شكون هي ار. لا فيكتور ار راه هي او ام ياك معايا، غير انا سميتها ار هنايا. دونك شنو كتساوي لنا لقيناها كتساوي لنا ار او ار ياك هاد المسافه ار في او ار. سي تري بيان. دونك هادي غنديرو لها لا ديريفي بارسيال ياك لا ديريفي بارسيال ديال ار او ار على اش على دي دو تي. شحال تساوي لنا؟ يلا ركز معايا مزيان. شحال تساوي لنا هادي؟ غتقول لي اكزاكتومون كتساوي دي دو ار عفوا كتساوي او ار لان ار شو معايا لان ار هنايا نقدروا ركز معايا. هادي الاشتقاق ديال هذا غادي يعطينا او ار. علاش؟ لان ار هو لو فاريابل. هنا ار عندنا فاريابل ياك يعني شوف معايا ركز معايا. دونك دابا عندك دابا بحال دابا 5 اكس ياك حيت كنديروا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس كتقول لي 5 لان اكس هو لو فاريابل هنايا. لا ميم شوز راه ار هو لو فاريابل. يعني شنو تبقى لنا لا فيكتور او ار صافي لان هذا كونستونت بالنسبه لار صافي يعني ثابت راه ديما فيما تحركات هاد ار راه ديما تابعه. دونك راه كونستونت صافي. الا جينا نشتقوا هذا راه كونستونت ثابت. دونك غتبقى لنا او ار. سي تري بيان. دونك لا ديريفي بارسيال هذا شنو كيساوي لنا؟ نكتبوها دي دو او ام. شنو كتساوي لنا هادي؟ شحال قلنا انها ساوات لنا ار فاش في دي دو ار بلس لا ديريفي بارسيال عاوتاني ديال ار. شكون هي ار؟ هي ار او ار على اش على بارابور ا تيتا. سي تري بيان. الوغ ار راه كونستونت بالنسبه لتيتا دونك ما غاديش نقيسو. دونك غتخرج لنا ار غتبقى لنا لا ديريفي بارسيال ديال او ار على دي دو تيتا صافي. لان حنايا علاش؟ لان حنايا هنايا حيت كنعتبروا تيتا فاريابل هاد ار وهاد في كتعتبر كونستونت ثوابت والثابت كيخرج من الاشتقاق صافي. هادي الاشتقاق ديالها بارابور ا تيتا خاصنا نكونوا كنعرفوا نحسبوه. سي بيان. يعني اجي شنو ندير؟ نشد هاد او ار ها هي وغادي نشقها بارابور ا تيتا. سي بيان. الوغ شحال غتعطينا؟ دونك ركز معايا مزيان هنايا. الوغ او ار بارابور ا تيتا غتساوي لنا ها هي غتحسبوها نتوما بارابور لا ديريفي بارسيال ديال او ار بارابور ا تيتا راه ايكال ار تيتا او تيتا. هادشي راه شفناه في الحصه فاتت. وكدير الاشتقاق صافي كتشد هذا كتعتبر كلشي كونستونت. شكون لي فاريابل هنا؟ هما هاد تيتا وهاد تيتا وهاد تيتا. يعني كتشتق هادو هما كتشتق السينوس والسينوس والكوسينوس تيتا. سي بيان. كتعتبر كلشي فاريابل كلشي كونستونت وكتخرج لك ار او تيتا. سي بيان. دونك نجيو نروبلاسيو هنايا غتعطينا ار او تيتا في دي دو تيتا. نسبقو دي دو تيتا او تيتا. مزيان. نفس لا تكنيك بالنسبه لفي. مزيان حيت تشتقها في غتشد لي او ار وهادي غتشتق غير اللي فيهم في. يعني غتشتق الكوس في والسينوس في سي سامبلومون. هادي راه كتساوي كونستونت كتساوي صفر يعني غتمشي. دونك غتشتق لي هادو. دونك شحال غتخرج لك؟ غتخرج لك ار سينوس تيتا
او في. دونك هادو هما اللي تخدموا نتوما. حاولوا انكم تشتقوا. هنا راه هادي لي بارسيال بارابور ا في، يعني في هو لو فاريابل. مزيان صافي سي تري بيان. راه فاريابل هذا، ولكن حيت تشتق انت اكزومبل سينوس في ويعطيك الشق ديال سينوس في هو كوسينوس، راه كدير كوسينوس في، لان الشق ديال في راه كتعتبر واحد، ماشي كدير فيه بوان. نو، هنا كنعتبروا في مالها فاريابل، يعني بحال اكس بحال ايكغيك، حيت كنشتقوا اكس ولا ايكغيك راه كيعطينا شحال؟ كيعطينا واحد. صافي مزيان سي تري بيان. دونك هنا ار سينوس تيتا في او في، دونك غنجيو نروبلاسيو هنا. دونك شحال تساوي لنا؟ هادي غتساوي لنا ار سينوس تيتا في دي دو في فاش؟ في او في. دونك حنا ساهلين. دونك ها هي لا تكنيك. دونك لا ميم شوز، ها انت عندك دو تكنيك تقدر تجبد الديبلاسمون اليمونتير. دابا غادي نشوفو لاش محتاجين حنا الديبلاسمون اليمونتير باش نحسبو السيرفاس ونحسبو الفوليم. سي بيان باش نحسبو السيرفاس ونحسبو الفوليم. الوغ نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ سي تري بيان. غنبداو بلا سيرفاس الاول. دابا راه عندنا كلشي، عندنا الطول كيساوي لنا، هذا كيساوي لنا ار تيتا بوين، هذا دي دو ار، وهذا اللي هنا هو كيساوي لنا ار سينوس تيتا او في. مزيان. دابا بغيت نصايب المساحه. يلا تبع معايا. غنبداو بالمساحه الاولى نسميوها اس 1. دونك هذه هي نسميوها اس 1، هذه غنسميوها اس 1. سي تري بيان. ماشي اس 1 دي دو اس 1، راه حتى هي راه كنهضروا على هذاك بالنسبه سيرفاس. الوغ دي دو اس 1 اشنو كيساوي لنا؟ هاد المساحه اش كتساوي هاد الطول في هذا. دونك هذا شنو كيساوي؟ ار دي دو تيتا فاش؟ في دي دو ار. هاد دي دو اس 1. مزيان. الوغ الا قلت لك شكون هو لا فيكتور يونيتير، لا فيكتور اللي ماشي معاهم، هاد ار دي دو تيتا، عفوا ار وي ار دي دو تيتا دي دو ار. غتقول لي او في، ها هو في هو اللي ماشي معاه. دونك الا جبنا هذا داك المماثل مع اللي قدامه في اللي داير هكا، دونك في راه ماشيه معاه. دونك هنا الا بغينا نديرو فيكتور هنايا راه هنا نديرو او في. صافي، لان قلنا اشنو؟ قلنا ان لا فيكتور اللي كيمشي مع هذا هو الفيكتور اشنو؟ اللي فيكتور يونيتير ديال هذا هو الفيكتور يونيتير اللي كيكون خارج من داك الشكل ومالو، وخارج مالو عمودي. صافي، وخارج في السطح، يعني اختارينا حنا هذا اللي منهج جي. دونك راه خارج هكا. سي تري بيان. دونك دي دو اس 2، دونك دي دو اس 2 دي دو اس 2 ايكال دي دو اس 2 هو اكزاكتومون غنختارو هو هذا اللي بالخضر، هو هذا. غندير دي دو اس 2 هو هاد المساحه اللي تحت هنا. صافي مزيان. اشنو عندنا؟ عندنا دي دو ار وعندنا هاد المسافه هادي، يعني غتعطينا دي دو ار. الوغ دي دو ار فوا اش فوا هاد المساحه هادي اللي هنا باش تعطيني هادي. دونك فوا ار سينوس تيتا دي دو في، نقادوها يعني تعطينا ار سينوس تيتا دي دو ار دي دو في. مزيان. الا بغينا نديرو فيكتور يعني داك اللي خارج منه، شكون اللي خارج منه؟ خارج منه واحد لا فيكتور داير بحال هكا. دونك هو هذا اللي خارج منه داير هكا. هذا شنو؟ او تيتا. كما كنشوفوها او تيتا هي اللي خارجه، هي اللي ماشي هكا، جايه في هذا السطح عموديه عليه وخارجه منه، هي او تيتا. دونك هنا نديرو او تيتا. مزيان. بقى لنا اخر واحد وهو دي دو اس 3. دي دو اس 3 هي هاد المساحه هادي اللي الفوق، هاي هادي هي دي دو اس 3. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ عندنا الطول هذا راه هو هذا هو ار سينوس تيتا دي دو في فوا اش فوا هذا راه عندنا شكون هو هذا هو ار دي دو تيتا. سي تري بيان. الوغ شحال كيساوي لنا ار مع ار؟ غيعطينا ار او كاري سينوس تيتا دي دو في دي دو تيتا. سي تري بيان. دونك نتمنى انكم فهمتوا. دونك لا فيكتور اللي خارج في هذا دونك يبان لكم هذا باين. الوغ لا فيكتور اللي خارج من هذا هو هذا، خارج هذا عمودي على السطح وخارج. دونك يعني هو هكا. شكون هو اللي داير هكا؟
شكون هو اللي داير هكا؟ هو او ار. دونك هنايا تكون او ار. الا بغينا هذا نديرو عباره على فيكتور. دونك هذا فيما يخص سيرفاس. دابا نشوفو الفوليم. الوغ نكتبو هنايا فوليم élémentaire. دابا شفنا surface élémentaire. دابا نشوفو volume élémentaire دي دو في. volume élémentaire دي دو في سي سامبلومون كناخدو مساحه ديال واحد في هادو وكنضربوه في داك باش يعطينا هاد الفوليم كامل. دونك الا خدينا مساحه ديال هاد الشكل الفوقاني شكون هو هذا دي دو اس 3 هو ار او كاري سينوس تيتا دي دو في دي دو تيتا. ياك فاش غنضربوه في المساحه ديال هذا في هذا في هاد المسافه هادي باش تقدر تعطينا حل. شكون هي هاد المسافه هادي؟ هي هادي حسبناها عطاتنا دي دو ار. في دي دو ار سي تري بيان. يعني دي دو في كتساوي لنا ار او كاري سينوس تيتا دي دو ار دي دو تيتا دي دو في. مزيان. اشنو درنا هنايا؟ ها هي ضربنا، ها انت كاع حنايا ركز معايا، ضربنا هذا في هذا في هذا صافي. ها باش يعطينا الفوليم ديال هذا الشكل. سي بيان. الوغ نكملو. علاش كيصلح هذا الشيء؟ علاش كيصلح هذا كيصلح باش نحسبوا اكزومبل الفوليم ديال سيرفاس كامل. سي تري بيان. ديال سفيريك كامل عفوا. نحسبوا الفوليم ديال سفيريك كامل. الوغ كنعرفوا ان الفوليم ديال سفيريك ها هي سفير. الوغ عفوا سفير شحال كيساوي 4/3 ار او كاري في بي. كي درنا لقيناها الفوليم ديال السفير كيساوي 4/3 في ار او كاري بي باستخدام الفوليم إليمونتير. كنديرو لانتيغرال وكنلقاوها. اجي نحسبوها. الوغ نعتبروا ان هذا الشعاع ديال هذا السفير هو ار كبيره. لو غايون ديال هذا السفير هو ار كبيره. دونك شنو غتعطينا لانتيغرال ديال دي دو في. هذه هي المساحه عاوتاني الفوليم عفوا ديال السفير. مزيان صافي. صافي الفوليم ديال السفير هو لانتيغرال ديال دي دو في. شنو كيساوي لنا؟ هو لانتيغرال ديال هذا. نشوفو صحاب ار مع ار يعني تعطيك ار او كاري دي دو ار. صافي لانتيغرال ديالها فوا اش. علاش درنا 3؟ لان عندنا دي دو في و دي دو تيتا و دي دو ار. مزيان. حنا صحاب ار صحاب دابا تيتا يعني كاينه سينوس اللي فيها تيتا يعني دي دو تيتا واخيرا دي دو في ما عندناش شي في عندنا دي دو في. دونك كنحددو لي بون. لو غايون هو الشعاع من صفر حنا سميناه ار كبيره ار صافي من ار. الوغ سينوس تيتا هاد تيتا هادي شحال كتقدر تدور؟ من 0 ل بي. من 0 ل بي هادي شرحناها في الكور بالنسبه لو كوردوني سفيريك. بينما في كدور دوره كامله من 0 دو بي. مزيان. دونك شنو كتساوي لنا هادي؟ الوغ كنعرفوا البريميتيف ديال هذا كيعطينا ار اس 3 على 3. دونك غادي نعوضو هنا ب ار وهنا ب 0 فوا. الوغ البريميتيف ديال سينوس هو موان كوسينوس هو موان كوس تيتا. دونك كتعطينا بي 0 فوا اش فوا في. دونك هنا واحد. هنا راه بحال قلتي عندنا واحد. الوغ شكون هي الداله الاصليه؟ واحد هي اكس. هنا عندنا شكون هو الفاريابل ماشي اكس هو في. دونك غنديرو في دي بي 0. سي تري بيان. دونك دابا نجي نعوضو. اشنو كيساوي لنا هذا؟ نعوضو ب ار تعطينا ار اس 3 على 3 ناقص الصفر في هذا الصفر. مزيان فوا. وكنعوضو بي ناقص كوس بي. كوس بي شحال كيساوي؟ ناقص واحد. ناقص مع الناقص يعني واحد. يعني تعطينا واحد ناقص الكوس ديال صفر. الكوس صفر شحال؟ واحد. كوس صفر كوس صفر هنا ناقص مع الناقص يعني زائد. صافي حيت كنديرو هذا وكنعوضوه ب بي عطانا ناقص واحد مع الناقص عطانا واحد. وكنديرو الناقص هادشي اللي عندنا هنا الناقص مع الناقص يعطينا الزائد هنايا. كوس صفر هو واحد. سي تري بيان فوا هادي نعوضوها تعطينا دو بي
ناقص صفر. دونك شحال كيساوي لنا هنا؟ تبقى لنا ار 3 على 3 فوا جوج واحد زائد واحد جوج فوا جوج بي. دونك شحال كتساوي لنا؟ جوج هي 4 على 3 ار او كاري ار اس 3 عفوا بي. مزيان. الوغ سي تري بيان. وإلا بغينا حنايا اكزومبل النص ديال هذا، النص ديال هذا الفوليوم ديال النص ديال هذا كنقسموه على جوج، ولا اننا كنختاروا هاد الديتا هادي كنديروها من زيرو لاش بي سور دو، يعني من زيرو بي سور دو. بغينا 4 نديرو من زيرو بي سور بي على 4 اكسيتيرا. بغينا عاوتاني دونك هاد الحركه هادي عاوتاني من هاد الجهه اكسيتيرا كنقصو هنايا اكسيتيرا باش كنعرفو اكزاكتومون السفير كما كان نقدروا نجبدو الفوليوم ديالو. دونك حنا جبدنا الفوليوم ديال السفير كامل كومبلي هو 4 على 3 ار اس 3 بي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في التكميله نتاع الكور ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال.